Ekimiz. Son yolundayız. Bu yerden o çak karab okuydu gelsin benim nereden? Nereden ne karab oksan? Yakında bu okudur. Şaşıraydı. Ağadı kadın. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم بين أيديهم وما خلفهم ولا يهدون بشيء من أمره إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا ينظر ذكرهم وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şomul var. Kim ben? Allahu Ekber. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Özdеріңіз көрдіңіздер бak кереметті. Allah'ın kudreti қараңыз. Пайғамбарымыздың нығметі бұл. Пайғамбарымыздың шапағаты, әулиелердің кереметі бұл. Ал осы жоққа шығарғандар ал, айтып көрдіңдер ал. Аллаху акбар. Allahu Ekber. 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 Allah, Allahu Ekber.